ये माशाल्लाह ये करबला से हैं गेस्ट हमारे मौला इमाम हुसैन के रोज़े से और गाज़ी आबाद सलमदार के रोज़े के खादिमेन हैं। हमारे हाज फाजिल रहमतुल्लाह इंशाअल्लाह ये हमारे जद बुज़ुर्गवार आगा अबू अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम के मुअज्जिन हैं। ये मुअज्जिन है इंशाअल्लाह इधर तिलावत करेंगे। इनकी ज़ियारत के लिए आप आए हैं। अगर मैं आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट करूंगा सर आप जरा पीछे चली जाए तो इंशाअल्लाह सब इनकी ज़ियारत करेंगे इंशाअल्लाह। ये आपकी तरफ से नाम क्या है सर? एक मिनट हाँ ना नहीं दिखाई उनसे पूछ लो ना। ये जो सामने चेयर पे बैठे हैं ना ये आका मौला हुसैन के हरम में अजान देते हैं, मुअज्जिन है, ठीक है। और साथ जो नीचे बैठे हैं ये माशाल्लाह हरम पाक के खादिमेन में से हैं, साथ ये भी। يا الله أفلح من صلى على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام
اللهم احشد مع الزهراء البتول، اللهم اجعل مع الحسين عليه السلام، اللهم اجعلنا جميعا عندك وجيهين بالحسين عليه السلام في الدنيا والاخره والمقربين. اللهم صل على محمد وال محمد، اللهم جاهد الارض عن جنبيهم واسعد بروحهم اليك ولقهم برهانا. اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجهم وعجل فرج امام زمانه واجعلنا من انصاره واشياعه. اللهم عرفني نفسك فانك ان لم تعرفني نفسك لم اعرفك. اللهم عرفني رسولك فانك ان لم تعرفني رسولك لم اعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك فانك ان لم تعرف حجتك. اللهم يا رب الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجه. اللهم يا رب الحجه بخط الحجه اشف صدر الحجه بظهور الحجه. اللهم يا رب المؤمنين بحق الحجه اشف صدور المؤمنين بحق الحجه واجعلنا جميعا من انصار الحجه. صلوات حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات. غالب العدل صلوات. يا رسول الله يا رسول الله يا زنداباد زنداباد मुर्दाबाद मुर्दाबाद हमारी दस्तगाह करबला करबला हमारी दस्तगाह करबला करबला हक का सीधा रास्ता करबला करबला हक का सीधा रास्ता करबला करबला नारा بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على بطلة كربلاء العقيلة زينب
السلام على قمر بني هاشم أبا الفضل عباس ورحمة الله وبركاته. قال الله في كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العلي العظيم. من مدينة كربلاء المقدسة ومن مرقد سيد الشهداء وعبد الله الحسين وأخيه أبي الفضل العباس، صحيح. لنشارك الشعب الباكستاني، ملايين الشعب الباكستاني، في فرحة ولادة الأقمار المحمدية عليهم الصلاة والسلام، ولادة الإمام الحسين عليه السلام وأخيه أبي الفضل العباس والإمام السجاد وعلي الأكبر والإمام المهدي المنتظر عجل الله تعالى فرجه صل على محمد فوجئنا بهذا الخبر في عملية الإرهاب من قبل المتطرفين الخارجين عن الدين وعن الإسلام. الغاية من عندهم هو